شن الموضوع؟ قصدي لازم نتعايشوا معاها وناخذوا عليها، خلينا نتعايش. نعرفوا عليها باي، فهمت كيف؟ بلكي نصاحبوها، بلكي كذا. يبوا يطيروا من ليبيا يا اخويا. حضروا الحفل، لا وين الحفلات؟ وين الشباب؟ غادي قلقوا خلاص، حرب ضي ما فيش، مطر تصب صقع، اكتب واجب الصبح، عندك واجب في القراية، مش عارف شنو مواضيع. خلي نشطوا الجو عباد. شفت خو، شفت كيفاش ليبيا راه وين ما تصبح تمسى، فهمتني كيف؟ وين ما تجي نية في حفلة رواق، خيمة من هنا وخيمة من جيب مايكاتك والسبيكروات. نديروا حفلات ان شاء الله، نديروا حفلات ميكو ان شاء الله، ان شاء الله باش نديروهم خويا ويسمعوا سعدي جمهورنا. ان شاء الله، ان شاء الله يا عشيري، ان شاء الله. توا نتحركوا ونهبطوا الكليب، خلي الناس تسمع وتبرتاجي الكل، فهمتني كيف؟ وجمهورك من ليبيا قاعدين يا حبيبي، وجمهوري انا اللي في تونس انا، وتعرفوا على بعضهم الناس كلهم واحد، راهو لا ليبيا لا تونس يا نادر، زي ليبيا زي تونس زي المغرب زي الجزائر، ارض واحدة ربي خلقها، واحنا بشر من صنف واحد يا عباد. والله قعدنا وانت تعرف معناها كيفاش جونا في قلبا ونحبك برشا ترى. وينك يا وين ماشي يا معلم؟ اريد ولا اورانج؟ انت شبيه الانترنت عندك هكا ال réseau. شفت كيفاش خو، شفت حالة. انت كيف يا صاحبي؟ طيب غدوة نحلوا direct ونحن نصوروا خويا في الكليب. يعني الدور الشاشة.